انا اعرفكم الزهقانين يا راجل فيكم. راجل انت زي طيب هي بدينا شغله جديده. هات نمحي هذا، نعمل اللي تو شويه غلبنا. طيب نعمل لكم حاجه مسليه. ايش حاجه مسليه؟ المطر. مطر سهل. في شيء لا شغله سهله على السريع. المطر صعب، ما تعرفت اعطيكم هوموركات القى كمان شويه. يا سلام على المطر ما لزم. المطر كيف شكله؟ الشيء بتاعه بوكس، برافو عليك. 10 في 10 في بوينت 1، في جرافيتي عليه اكيد. هو اللي جرافيتي 1.5 مثلا، اكتر من 1.5 بشويه. اثنين. في الستارت سبيد بدنا نوقفها عشان يصير يرجع مباشره. هي هذه 2. طبيعي الاميشن يزيد عندي. كيف؟ ايش؟ السايز تبعها 0.1. الستريتش تاعها فيرتيكال ستريتش. استنى بس نشوف مين فيهم هذول اللي كانت تعمل ستارتنج. مين دي ماكسيمم بارتيكل سايز. بلاش. يا رجل انتوش اللي صاير في المنطقة هنا. لا ستريتش، هي الستريتش هذه. سكيل سبيد. ايوه اقول لك هي دي. بس كتر المرة. بدها كثير. بدها شيء. طيب عندي ستارت سايز خليها تبقى رينج بين 1.1 و 0.2 عشان تديك شو اسمه. بدها تزيد طبعا كثافة المطر شوية. بدك تزيد كمية الماكسيمم بارتيكل سيستم. برضو السايز عندي شوية كبير. صفر 3 صار مطر. يعني ولا البلاش. طيب عشان تبين انه مطر مظبوط ايش بدنا كمان؟ يا عين ما هي الغيمة. شو بدك في الغيمة أنا؟ شوف مشكلة اليونتي في التعليقات بتاعته. ايوه علق لنا شغل البارتيكل سيستم. وين؟ عين علي. طيب هجيت بدي اياه انا لما يخبط في الارض هذه يد الطشه.
عارفين الطش هذا بكره نخلص. يا رجل ولا شيء، ما احنا عملناها قبل شويه. في نيجي في الايش في السب ميشن، قلنا هان انا ما يجي ايش كوليجن، تمام. اذا قبل ما اعمل هان بدي اروح افعل الكوليجن. في عندي هان اسمها شغله اسمها كوليجن، لما افعلها بدي اعملها مع مين؟ مع الوورد، يعني مع كل الحاجات الموجوده في بيئه العمل تاعتي. فصار لما اختارها بالوورد صار في عندي كوليجن على الاشياء اللي في الوورد. فباجي بقول له والله في السب اميتر لما يصير عندي في الكوليجن اصطدام ايش يصير؟ يروح منشئ لي شغله صغيره نفس القضيه. باجي هان بقول له والله الطشه تاعتي كبيره، اللايف تايم تاعي 0.5، كميه الاميشن اللي بده يصير خليها 5 مش 3، تمام. السايز تبعها ستايل لا ايوه عاد لسه برضه فيها شويه تاتش انزل يا صاحبي. خليها انا السبيد تاعنا لا في الاول واقعيه. حاضر هاي 0.5. بدك شبه العنصة هي صارت بس تخليها زي الابره هيك بالضبط. بينفع. بتيجي من هان بتيجي من هان تيجي تاخذها ستريتش وبتديها السكيل اللي انت عديته. هي صارت زيك شوي اصلا. لا مش تحطهاش بتمطر شوق قاعده. خلاص هيك مش مستاهل. والله مش هو اللي بده يمشي قاعد بدك في بينفع انت تيجي تديله اللي هي تاعت السموك هذه تاعت مين فيهم هذه تديها للاميتر. بدك تديها برضه من ضمن الحاجات اللي دائما بنعملها فيها اللايف تايم، الكلر اوفر لايف تايم. هذه لازم ايش تديها من هنا شفافة ومن هنا شفافة، هيك حتختفي طبعا بطلة تبين. عشان فيش في النص عطيها بنديها في النص ما ايش ألفة. هي مش مفروض انها زي اول، يعني انت بتلاقيها بتبدا شايف منها في اضاءة وخفتان مع بعض. يا راجل انهارا رماد شويه يكون احسن. رمادي شوي. عقيلة لو بدت تكون 100% بعد هنا قصدك؟ تبدا 100%. قصدك انه نلغي هذه هيك؟ طب وين يختفي؟ هي انت بتسحبها في هو المفروض تسحبها انت برا بترميها زي تروح، بس هو شكل الدنيا معلقه معه. هو لك تسحبها على خلص صدقني وانا مكسفك تعالي يعني. بس تبدا برضه غامقه هيك بتنتهي غامقه على فكره. لا احنا بدناش زي يعني إلى حد ما. والله لو عملناها روتيشن اوفر لايف تايم حتحسوا بشيء. المشكلة انه الزلمة بالعافية برد عليهم. يعني إلى حد ما حلو بس خلص حلو.
حلو بس نهينا. والله يظبط. ايش مطر والله على التوشك كابسه الدنيا. مطر كمان. وحط لها من الانفايرمنت شويه ميه على المنطقه هذه المطر الحقيقي بسوي شيء في الافلام هذا بس يعني. طيب هي اف 6 اف 3. قلت هذا الشغل بعد ما انت عملته